القوادين هاي الدولة ودارت لكم حل وخرج قانون جديد دوكا، قال لك القوادة بالدراهم، تقود بنادم تبعتو للحبس، تبكيلو يماه وتبكيلو باباه يخلصوك. ولا ما يقول لك صحاب الكاشيات وصحاب الزطله ويرهجوا في ولاد الناس، ومنا واحد ما رهج ولاد الناس شريك ياك فاهم، عطيلو خدمة وفر له مكان تاع يخدم فيه. واحد ما يبيع الكاشيات وفر لهم دراهم، واحد ما يبيع الشيره، ولاكم تقودوا في العبادة ولات لكم القواده دوك بالدراهم. ربي يعاونكم، هذا واش راح نقول لكم. الجي. السلام عليكم، ديما معكم جوكر الباري التفاهة وقلة الادب. سمعت هذا الانوش يا عمري يا عمري على الشوارب تاع المدامه والستوليدات العقيبه والسلسله في الرقيبه، مدير لي سلسلة وشعر نديرو كي كانيش، تقول مدامه اللي تهدر. هذاك ما خاصنا قال لي يزيد يدافعوا على جماعة المخدرات. قال لهم مش يرهجوا في ولاد الناس، ها واش راهم يديروا لهم مالا؟ راهم يدعموا فيهم وقيله بالفاكهه وفي اللحم وفي الفيتامينات وقيله، ها قول وقيله normalement كيما هاك. وقال لكم باللي كي شغل اعطيهم خدمة، كون جاو لقاو الخدمة ما يديروش هذا الشيء. ما كانش منها هذه، كان الخدمة الحلاليه، اللي يحب يخدم خدمة حلاليه كان الخدمة. ما تقوليش ما كانش الخدمة. نتوما الجيل تاع هذا تقريبا نصكم 99% تحوسوا هكذا وتمونجي، ما تخدموا ما تتعبوا ما تعرقوا. من الاخر اللي عجبته هضرتي عجبته، ما عجبته ربي يسهل، ما راح لي حتى في واحد. زيد كمل. وراك تقول باللي او راك كي تروح déclarer بواحد راك تبكي له امو وباباه، سما الاخرين ما يبكيوش ولا كيفاه؟ قول سما حلال عليكم وحرام حرام علينا ولا كيفاه؟ فهمني فيها هذه. سما تا كي ترهج ولاد الناس، ترهج ولاد الناس يا اخي، كاين حتى اللي مات من المخدرات يا اخي. سما هذاك ما عندوش والديه كبول، بالك كبول ما عندوش والديه، سما ما والديه ما يبكيوش عليه، والاخرين والديهم يبكيو عليهم. سما تما عكستوا الدنيا هذيك، عكستوها جد الدنيا عكستوها. وهذا كل بسبب الانترنت. انا قلت لكم الانترنت هي اللي حلبتكم يا العرب كاملة، وهي كون ما جاش الانترنت وجوه الشر كيما نتوما ما تبانوش. ونزيد نقول لك حاجة، وهذا نداء للسلطات تاع العاصمة تاع الجزائر، هاو الفيديو بارطاجيونا الفيديو يا جماعة باين يلحقوا للسلطات، وروح ب10 ولا ب20 كيما خوك تاع ولاية سعيدة اللي كان يشارك في فمه كان يقول مغناو، هذاك مهزوه. علاش تشرك الفم؟ سما انت تعارض القوانين تاع الدولة ولا كيفاه؟ سما انت مارق، قول الانوش انت مارق. اي روح تقرا لهيه، روح اجري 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 تقرا، اجري اجري. هذاك ما خاصنا الانانيش يدافعوا. ربحت، والسلام عليكم ورحمة.